أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيكم. استعنت بالله، توكلت على الله، اعتصمت بالله، نعم المولى ونعم النصير. توكلت على الله الشافي، توكلت على الله المعافي، توكلت على الله الكافي. سبحان الله، حسبي الله وكفى، سمع الله لمن دعا، ليس وراء الله مرمى. استعنت بالله، اعتصمت بالله، نعم المولى ونعم النصير. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل مس معتدي. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل مس معتدي. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل مس معتدي. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل مس ساكن متخفي. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل مس ساكن متخفي. اللهم اصرفه واصرف أذاه، اللهم اصرف تسلطه وأذاه، اللهم اصرفه واصرف أذاه، اللهم اصرف تسلطه وأذاه، اللهم اصرفه واصرف أذاه، اللهم اصرف تسلطه وأذاه. بسم الله بسم الله بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سلام قولا من رب رحيم، سلام قولا من رب رحيم، سلام قولا من رب رحيم. بسم الله. ينصرف المس بقدرة الله، ينصرف المس من الأجساد بقدرة الله، ينصرف المس من الأبدان بقدرة الله، ينصرف المس من الأجساد والأرواح والأنفس بقدرة الله. بسم الله. أرقي الحالب والمثانة، بسم الله. أرقي الحالب والمثانة، بسم الله. أرقي الحالب والمثانة، بسم الله. أرقي الكلى، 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 بسم الله. أرقي الكلى، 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 بسم الله. أرقي الكلية، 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 بسم الله. بسم الله. أرقي الكلية، بسم الله. بسم الله. أرقي تجاويف الكلى، أرقي تجاويف الكلى، أرقي خلايا وتجاويف الكلى. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبنا الله ونعم الوكيل على عين أصابت الظهر وعطلت الكلى. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل عين أصابت الظهر أو الشعر وعطلت الكلى. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل عين أصابت في وسط الظهر أو أسفل الظهر وعطلت وآذت الكلى وسببت الالتهاب. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل عين أصابت البطن والرحم، عطلت الحالب والمثانة، عطلت الحالب والمثانة، عطلت الحالب والمثانة. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل على كل عين أصابت البطن والرحم وسببت حصى في الكلى، وسببت حصى في الكلى، وسببت حصى في الجهاز البولي، وسببت حصى في الجهاز البولي، وسببت حصى في الجهاز البولي. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل عين أصابت البطن والرحم وسببت حصى في الحالب والمثانة، وسببت حصى في الحالب والمثانة، وسببت حصى في الحالب والمثانة. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل عين أصابت الظهر والشعر وسببت حصوة في الكلى، سببت حصوة في الكلى، وسببت حصوة في الكلى. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل عين أصابت وسببت ضمورا في الكلى، وسببت ضمورا في الكلى. اللهم اصرف العيون الآدية، اللهم اصرف العيون المؤذية، المؤذية المؤذية التي آذت. اللهم اصرف العيون المؤذية، اللهم اصرف العيون المؤذية. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل عين أصابت وسببت ضمورا في الكلى، وسببت ضمورا وضعفا في الكلى، وسببت خمولا في الكلى. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل عين أصابت وسببت التهاب في الكلى، وسببت التهاب في الكلى، وسببت التهاب في الكلى. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل على كل عقد مؤذية من السحر والحسد والمس وأثر العيون في الكلى والجهاز البولي والمسالك البولية ومجاري البول ومجاري البول ومجاري البول ومجاري البول. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل عين وحسد أصاب الجهاز البولي سبب حرارة، سبب حرارة، سبب حرارة في البول، سبب حرقان في البول، سبب حرارة وحرقان في البول، سبب تضيق في البول، سبب تضيق في خروج البول، سبب ألما في خروج البول، سبب ألما في خروج البول، سبب تضيق
تضيق في المسالك البولية، تضيق في المسالك البولية. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل على كل عين أصابت وسببت الفشل في الكلى، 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 الفشل في الكلى. حسبنا الله ونعم الوكيل. اللهم اصرف الفشل في الكلى، اللهم اصرف الفشل من الكلى، اللهم اصرف الفشل من الكلى بسبب العين والحسد والسحر، بسبب الشيطان، بسبب الشيطان والشيطانة، بسبب نغزات ونزغات الشيطان. بسم الله، بسم الله تخرج الأذية من الكلى والجهاز البولي. بسم الله، بسم الله يخرجها الله، ينتزعها الله الأذية، ينتزع الله الأذية والحسد والعقد المؤذية من الكلى والجهاز البولي، من الكلى والجهاز البولي، من الكلى والجهاز البولي. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل عين أصابت وسببت ضمورا في الكلى، ضمورا في الكلى. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل عين أصابت وسببت فشل، فشل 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 في الكلى، فشل فشل في الكلى. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل حسد وعين وسحر سبب تعطلا في وظائف الكلى، سبب تعطل في وظائف الكلى، سبب قصورا في وظائف الكلى، سبب قصورا في وظائف الكلى ونشاط الكلى، ونشاط الكلى، ونشاط الكلى، ونشاط الكلى. اللهم نشط الكلى، اللهم نشط الكلى والجهاز البولي، اللهم نشطها، اللهم نشط الكلى والجهاز البولي، اللهم نشطها، اللهم نشط الكلى والجهاز البولي، اللهم نشط الكلى والجهاز البولي. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل حسد أصاب وسبب الفشل الكلوي، وسبب الفشل الكلوي، وسبب الفشل الكلوي. بسم الله، بسم الله أرقي عروق الكلى، بسم الله أرقي عروق الكلى، بسم الله أرقي عروق الكلى، بسم الله أرقي شرايين الكلى، بسم الله أرقي شرايين الكلى، بسم الله أرقي شرايين الكلى، بسم الله أرقي تجاويف الكلى، بسم الله أرقي تجاويف الكلى بقدرة الله وبرحمة الله. بسم الله أرقي تجاويف وظائف الكلى بقدرة الله وبرحمة الله الشافي. بسم الله أرقي تجاويف الكلى، بسم الله أرقي تجاويف الكلى بقدرة الله. بسم الله أرقي الحالب والمثانة، بسم الله أرقي الحالب والمثانة، بسم الله أرقي الحالب والمثانة. بسم الله أرقي المسالك البولية، بسم الله أرقي المسالك البولية، بسم الله أرقي المسالك البولية، بسم الله أرقي المسالك البولية. بسم الله على الدم في الكلى، الدم في الكلى، الدم في الكلى، الدم في الكلى. بسم الله، بسم الله، بسم الله، بسم الله على الدم في الكلى، بسم الله على الدم في الكلى، بسم الله على جريان الدم في الكلى والجهاز البولي. بسم الله، بسم الله، بسم الله، بسم الله الشافي. بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل عين وحسد أصاب المرارة، حسبنا الله ونعم الوكيل على كل عين وحسد أصابت المرارة، حسبنا الله ونعم الوكيل على كل عين وحسد أصاب المرارة، أصاب المرارة، أصاب المرارة، أصاب المرارة بالتهاب أو مرض، أصاب المرارة بالتهاب أو مرض أو ضمور أو ضمور في المرارة. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل سحر يتسلط على الجهاز البولي، حسبنا الله ونعم الوكيل على كل سحر تسلط على الجهاز البولي وانعقدت العقد على الجهاز البولي. اللهم فك العقد على الجهاز البولي، اللهم فك العقد واحرقها، اللهم فك العقد على الجهاز البولي والمثانة والحالب، اللهم فك العقد على القناة البولية، اللهم فك العقد، اللهم فك العقد السحرية، اللهم فك عقد الحسد والسحر، اللهم فك عقد السحر والحسد. حسبنا الله ونعم الوكيل. اللهم فجر العقد المؤذية، اللهم فجر العقد الشيطانية،
اللهم فجرها تفجيرا، اللهم فجرها تفجيرا، واخرجها بيسر وسهولة، واخرجها بيسر وسهولة. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل سحر عطل الكلى والجهاز البولي، عطل الكلى والجهاز البولي. حسبنا الله ونعم الوكيل على سحر عطل الحالب والمثانة، عطل الحالب والمثانة، عطل الحالب والمثانة. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل عين وحسد وسحر سبب انسدادا في مجاري البول، سبب انسدادا في مجاري البول، سبب انسدادا في مجاري البول. اللهم ابطل الانسداد في مجاري البول، اللهم اخرج الانسداد من مجاري البول، اللهم اخرج الانسداد المؤذي في مجاري البول والمسالك البولية. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل عين وحسد وسحر سبب فشل الكلى، سبب فشل الكلى، سبب فشل الكلى، سبب فشل الكلى. اللهم ابطل الأذية واخرجها، اللهم ابطل الأذية واخرجها، اللهم ابطلها بقدرتك. اللهم إنك تعلم مكانها وخفاياها فاخرجها وابطلها، اللهم ابطلها واخرجها. اللهم ابطل العيون والحسد وفك العقد، اللهم ابطل العيون والحسد وفك العقد. اللهم بقدرتك ابطل العيون والحسد وفك العقد المؤذية، وفك العقد المؤذية، وفك العقد المؤذية الخطيرة، وفك العقد المؤذية الممرضة. اللهم فك العقد. اللهم ابطل العيون الحاسدة واخرجها، اللهم ابطل العيون الحاسدة واخرجها، اللهم ابطل العيون الحاسدة واخرجها. اللهم ابطل العيون الحارة واطفئها، اللهم ابطل العيون الحارة واطفئها. اللهم ابطل العيون الحارة وابطلها واحرقها وأطفي حرارتها، وأطفي حرارتها، وأطفي حرارتها، وأطفي حرارتها، وأطفي حرارتها. اللهم ذب عنا حرها وبردها ووصبها، اللهم ذب عنا حرها وبردها ووصبها. بسم الله، الله أكبر. اللهم ابطل العيون وفك العقد. اللهم فك كل عقدة سحر على الكلى والجهاز البولي، اللهم فك كل عقدة سحر على الكلى والجهاز البولي. اللهم فك كل عقدة سحر وحسد على البروستاتا، اللهم فك كل عقدة سحر وحسد على البروستاتا. اللهم فك عقد السحر والحسد على غدة البروستاتا، على غدة البروستاتا، على غدة البروستاتا، على غدة البروستاتا. اللهم فك العقد واخرج العيون المؤذية في غدة البروستاتا، غدة البروستاتا، غدة البروستاتا، غدة البروستاتا بجانب الحالب، بجانب الحالب، بجانب الحالب. حسبنا الله ونعم الوكيل على من يعطل عمل البروستاتا، حسبنا الله ونعم الوكيل على من يضيق عمل البروستاتا، حسبنا الله ونعم الوكيل على من يعطل عمل البروستاتا، حسبنا الله ونعم الوكيل على من سبب التهابا في البروستاتا، حسبنا الله ونعم الوكيل على من يمنع إفراز البروستاتا، على من يمنع إفراز البروستاتا، على من يمنع إفراز البروستاتا من السحر والحسد والعين والمس، من المس، من المس، من المس. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبنا الله ونعم الوكيل على من يضغط على مجاري المسالك البولية، حسبنا الله ونعم الوكيل على من يضغط ويحبس مجاري المسالك البولية، حسبنا الله ونعم الوكيل على من يضغط ويحبس مجاري المسالك البولية، حسبنا الله ونعم الوكيل على من يضغط ويحبس عروق الكلى والجهاز البولي، عروق الكلى والجهاز البولي، عروق الكلى والجهاز البولي. حسبنا الله ونعم الوكيل على من يضغط ويحبس شرايين الجهاز البولي، شرايين الجهاز البولي، مجاري الجهاز البولي وشرايين الجهاز البولي. حسبنا الله ونعم الوكيل على من يضغط ويوقف الدم إلى الكلى، ويوقف الدم إلى الكلى، ويوقف الدم إلى الكلى. حسبنا الله ونعم الوكيل على من يؤذي في تصفية الكلى، على من يؤذي في تصفية الكلى، على من يؤذي في تصفية الكلى. حسبنا الله ونعم الوكيل على من يحبس الأملاح الزائدة في الجسم، على من يحبس الأملاح الزائدة في الجسم. حسبنا الله ونعم الوكيل على من يمنع الأملاح الزائدة من الخروج، من الخروج من الجسم والكلى، من الخروج من الجسم والكلى والجهاز البولي. حسبنا الله ونعم الوكيل على من يحبس الأملاح، يحبس الأملاح، يحبس الأملاح، يحبس الأملاح، يحبس الأملاح، يحبس الأملاح الضارة الزائدة، يحبس الأملاح الضارة الزائدة. اللهم اخرج الأملاح الضارة الزائدة، اللهم اخرجها، اللهم اخرجها، اللهم اخرجها، اللهم اخرجها، اللهم اخرجها، اللهم اخرجها، اللهم اخرجها،
اللهم اخرجها. بسم الله، بسم الله، تخرج الأملاح الزائدة، بسم الله تخرج الأملاح الزائدة بإذن الله. بسم الله الشافي، بسم الله الشافي، يخرج الله الأملاح الزائدة. بسم الله الشافي، يخرج الله الأملاح الزائدة، يخرج الله الأملاح المتراكمة الزائدة المؤذية من العظام والعروق والدم والجهاز البولي والكلى، والجهاز البولي والكلى، والجهاز البولي والكلى. إن حبست في الجسد، إن حبست في الجسد، إن حبست في الجسد بسبب العين والحسد والسحر، إن حبست في الجسد، إن حبست في الجسد. حسبنا الله ونعم الوكيل على من يجمع الماء الزائد المؤذي في الجسد بسبب العين والحسد والسحر والشيطان والمس. بسم الله، بسم الله، تخرج الأذية، تخرج، يخرج الله الماء الزائد في الجسد، يخرج الله الماء الزائد في الجسد، يخرجها الله. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبنا الله ونعم الوكيل على من يحبس الأملاح الزائدة والماء الزائد في الجسد. بسم الله مجريها ومرساها، بسم الله مجريها، بسم الله مجريها، بسم الله مجريها ومرساها. وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلعي، وغيض الماء وقضي الأمر واستوت على الجودي. وقيل بعدا للقوم الظالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل عين وسحر وحسبس. اللهم ابطل كل سحر وحسد وعين تحبس الأملاح الزائدة. حسبنا الله ونعم الوكيل على من يحبس العين والسحر والحسد. اللهم يا حي يا قيوم، اللهم ابطل السحر والحسد والعين تحبس الأملاح الزائدة وتعين على عدم الخروج. حسبنا الله ونعم الوكيل على عين وسحر وحسد تحبس الأملاح الزائدة عن الخروج. حسبنا الله ونعم الوكيل على عين وسحر وحسد تحبس الأملاح الزائدة عن الخروج، تحبس الأملاح الزائدة عن الخروج، تحبس الأملاح الزائدة عن الخروج. بسم الله يخرج الله الأملاح الزائدة بقدرته، يخرج الله الأملاح الضارة بقدرته، يخرج الله الأملاح الضارة بقدرته. بسم الله، الله أكبر، يخرج الله الأملاح الضارة برحمته. حسبنا الله ونعم الوكيل على من تسبب في التهاب البروستاتا، على من تسبب في التهاب البروستاتا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله مجريها ومرساها، بسم الله مجريها، بسم الله مجريها ومرساها، بسم الله مجريها ومرساها. اركض برجلك هذا مغتسل بارد وشراب. بسم الله، بسم الله، الله أكبر. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل سحر وحسد وعين يسبب انسدادا في الحالب والقناة البولية، يسبب انسدادا في الحالب والقناة البولية. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل سحر وحسد وعين يسبب انسدادا في الحالب والقناة البولية، يسبب انسدادا في الحالب والقناة البولية. اللهم افتح الانسداد، اللهم افتح الانسداد في المسالك البولية، اللهم افتح الانسداد، اللهم افتح الانسداد برحمتك وبقدرتك. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل سحر وحسد وعقد وعيون تسبب انسدادا في الوريد، تسبب انسدادا في الوريد والشريان الكلوي، تسبب انسدادا في الوريد الكلوي والشريان الكلوي، تسبب انسدادا في الوريد الكلوي والشريان الكلوي. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل سحر وحسد وعقد وعيون تسبب انسدادا في الوريد الكلوي والشريان الكلوي. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل أثر عين وحسد وسحر يسبب أملاحا متراكمة، يسبب أملاحا متراكمة متجمعة، يسبب أملاحا متراكمة متجمعة. حسبنا الله ونعم الوكيل. اللهم اخرج العين والحسد والمس وفك العقد، اللهم اخرج العين والحسد والمس وفك العقد، اللهم اخرج العين والحسد والمس وفك العقد، وفك العقد، وفك العقد، وفك العقد، تفك العقد، تفك العقد،
العقد بإذن الله، تفك العقد بقوة الله، تفك العقد بقدرة الله. بسم الله. يفتح الله العقد، يفتح الله العقد، يفتح الله العقد، يفتح الله العقد. بسم الله الفتاح تفتح العقد، بسم الله الفتاح تفتح العقد، بسم الله الفتاح يفتح الله العقد. اللهم افتح العقد يا فتاح، اللهم افتح العقد المؤذية، اللهم افتح العقد المؤذية. اللهم خلصنا من العقد المؤذية الممرضة المتعبة المعطلة. اللهم اخرج العقد المؤذية المعطلة الممرضة. اللهم انت الله الفتاح الشافي، افتح العقد المؤذية المؤمرة. اللهم افتح العقد المؤذية الممرضة، اللهم افتح العقد المؤذية الممرضة. اللهم افتح عقد السحر المؤذية، اللهم افتح عقد السحر، افتح عقد السحر، افتح عقد السحر يا فتاح. اشفنا من السحر والحسد والمس والأذية. بسم الله. تفتح العقد، تفتح العقد، تفتح العقد، تفتح العقد، تفتح العقد. يفجر الله العقد، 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 يفجر الله العقد. تنفجر العقد، تنفجر العقد، تنفجر تنفجر تنفجر. فانفجرت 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 فاحترقت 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 فاحترقت. اللهم احرق عقد السحر، اللهم احرق عقد السحر وعيون الحسد، اللهم احرق عقد السحر وعيون الحسد. اللهم احرق العقد، العقد تنحرق. اللهم احرق عقد السحر، اللهم احرق عقد السحر وعيون الحسد. اللهم احرق المس، احرق المس وخرج، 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 احرق المس المتخفي وخرج، احرق المس المتخفي وخرج. خلصنا منه يا الله، خلصنا منه يا رحمن، خلصنا من شره وأذاه وتسلطه. بسم الله. اللهم اخرج العين والحسد والمس وفك العقد وفك العقد وفك العقد. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل عين وحسد وسحر يسبب حرقانا في البول، يسبب حرقانا في البول، يسبب حرقانا في البول. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل سحر وحسد وعين وعقد تسبب الدم في البول، تسبب الدم في البول، تسبب الدم في البول. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل على كل عين وحسد وسحر سبب التهابا في الكلى، سبب التهابا في الكلى، عطل وظائف الكلى، عطل وظائف الكلى. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل عين وحسد وسحر سبب التهابا في الحالب والمثانة، سبب التهابا في الحالب والمثانة. بسم الله. اللهم فك العقد في مجرى البول، اللهم فك العقد في مجرى البول، اللهم فك العقد في مجرى البول. اللهم افتح الانسداد في مجرى البول. بسم الله. اللهم اخرج الأذية من مجاري البول، اللهم اخرج الأذية من مجرى البول، من مجرى البول، مجرى البول، مجرى البول، مجرى البول. بسم الله. اللهم اخرج الأذية والمرض من المسالك البولية، اللهم اشف المسالك البولية من المرض. بسم الله. يشفي الله، يشفي الله المسالك البولية والجهاز البولي والكلى. بسم الله. اللهم اشفها، اللهم اشفها، اللهم اشفها، اللهم اشفها، اللهم البشها، اللهم اشفها، اشفها، اللهم اشفها، اللهم اشفها. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل عين وحسد وسحر. اللهم يا حي يا قيوم ابطل عينا وحسدا وسحرا، امراض المسالك البولية، امراض المسالك البولية، امراض المسالك البولية. اللهم فك العقد في الجهاز البولي، اللهم فك العقد في الجهاز البولي. بسم الله. على مجاري الكلى والحالب والمثانة، بسم الله. على مجاري الكلى والحالب والمثانة. بسم الله الرحمن الرحيم على مجاري الكلى والحالب والمثانة. بسم الله الرحمن الرحيم على مجاري الكلى والحالب والمثانة. بسم الله الشافي، بسم الله المعافي، بسم الله الشافي، بسم الله الرحمن الرحيم الشافي، بسم الله الرحمن الرحيم المعافي. اللهم ابطل كل أذية. بسم الله الشافي، بسم الله الرحمن الرحيم الكافي. اللهم يا حي يا قيوم. بسم الله الشافي، بسم الله الرحمن الرحيم الشافي، بسم الله الرحمن الرحيم المعافي، بسم الله الرحمن الرحيم الكافي. أرقي الجهاز البولي والمسالك البولية والكلى، أرقي الجهاز البولي والمسالك البولية والكلى. بسم الله الشافي، بسم الله المعافي. أرقي الجهاز البولي والمسالك البولية والكلى، أرقي الجهاز البولي والمسالك البولية والكلى، أرقي الجهاز البولي والمسالك البولية والكلى. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد ومن شر النفاثات في العقد ومن شر النفاثات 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 في العقد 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 يفكها الله العقد يفكها الله. ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد ومن شر حاسد إذا حسد ومن شر حاسد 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 إذا حسد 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 حسد. بسم الله يسحب الله العارض والحسد ويخرج بأمر الله. بسم الله يسحب العارض والحسد ويخرج بأمر الله. بسم الله يسحب من الأعلى وينزل من الأسفل بأمر الله. بسم الله بسم الله يسحب تسحب الأذية. بسم الله بسم الله الله أكبر. يسحب الله الأذية يسحب الله الأذية يسحب الله الأذية يسحب الله الأذية ويخرج المس والعقد ويخرج المس والعقد ويبطل السحر بأمر الله. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. نشر الله سبحانه وتعالى رحمته ورزقه وفضله وعافيته وشفاءه على من ينشر هذه المقاطع بين المسلمين والمسلمات، ولكم الأجر من الله عز وجل تنشرونها في مقاطع اليوتيوب والتويتر والفيسبوك ووسائل التواصل الاجتماعي. قد يكون لها محتاج من المسلمين والمسلمات تفرجون كربهم بإذن الله عز وجل. أسأل الله عز وجل أن يبارك فيها وأن ينفع بها نفعا عظيما وأن يجعلها سببا للشفاء التام والعافية التامة. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيكم. استعنت بالله، توكلت على الله، اعتصمت بالله، نعم المولى ونعم النصير. توكلت على الله الشافي، توكلت على الله المعافي، توكلت على الله الكافي. سبحان الله، حسبي الله وكفى، سمع الله لمن دعا، ليس وراء الله مرمى. استعنت بالله، اعتصمت بالله، نعم المولى ونعم النصير. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل مس معتدي. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل مس معتدي. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل مس معتدي. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل مس ساكن متخفي. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل مس ساكن متخفي. اللهم اصرفه واصرف أذاه، اللهم اصرف تسلطه وأذاه، اللهم اصرفه واصرف أذاه، اللهم اصرف تسلطه وأذاه، اللهم اصرفه واصرف أذاه، اللهم اصرف تسلطه وأذاه. بسم الله بسم الله بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سلام قولا من رب الرحيم، سلام قولا من رب الرحيم، سلام قولا من رب الرحيم. بسم الله ينصرف المس بقدرة الله، ينصرف المس من الأجساد بقدرة الله، ينصرف المس من الأبدان بقدرة الله، ينصرف المس من الأجساد والأرواح والأنفس بقدرة الله. بسم الله أرقي الحالب والمثانة، بسم الله أرقي الحالب والمثانة، بسم الله أرقي الحالب والمثانة، بسم الله أرقي الكلى، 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 الكلى الكلى، بسم الله أرقي الكلى، الكلى الكلى، بسم الله أرقي الكلية، الكلية الكلية، بسم الله بسم الله أرقي الكلية، بسم الله بسم الله أرقي تجاويف الكلى، أرقي تجاويف الكلى، أرقي خلايا وتجاويف الكلى. بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم. حسبنا الله ونعم الوكيل على عين أصابت الظهر وعطلت الكلى. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل عين أصابت الظهر أو الشعر وعطلت الكلى. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل عين أصابت في وسط الظهر أو أسفل الظهر وعطلت وآذت الكلى وسببت الالتهاب.
حسبنا الله ونعم الوكيل على كل عين أصابت البطن والرحم. عطلت الحالب والمثانة، عطلت الحالب والمثانة، عطلت الحالب والمثانة. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل على كل عين أصابت البطن والرحم وسببت حصى في الكلى، وسببت حصى في الكلى، وسببت حصى في الجهاز البولي، وسببت حصى في الجهاز البولي، وسببت حصى في الجهاز البولي. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل عين أصابت البطن والرحم وسببت حصى في الحالب والمثانة، وسببت حصى في الحالب والمثانة، وسببت حصى في الحالب والمثانة. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل عين أصابت الظهر والشعر وسببت حصوة في الكلى، سببت حصوة في الكلى، وسببت حصوة في الكلى. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل عين أصابت وسببت ضمورا في الكلى، وسببت ضمورا في الكلى. اللهم اصرف العيون الآدية، اللهم اصرف العيون المؤذية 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 التي آذت. اللهم اصرف العيون المؤذية، اللهم اصرف العيون المؤذية. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل عين أصابت وسببت ضمورا في الكلى، وسببت ضمورا وضعفا في الكلى، وسببت خمولا في الكلى. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل عين أصابت وسببت التهاب في الكلى، وسببت التهاب في الكلى، وسببت التهاب في الكلى. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل على كل عقد مؤذية من السحر والحسد والمس وأثر العيون في الكلى والجهاز البولي والمسالك البولية ومجاري البول ومجاري البول ومجاري البول ومجاري البول. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل عين وحسد أصاب الجهاز البولي سبب حرارة، سبب حرارة، سبب حرارة في البول، سبب حرقان في البول، سبب حرارة وحرقان في البول، سبب تضيق في البول، سبب تضيق في خروج البول، سبب ألما في خروج البول، سبب ألما في خروج البول، سبب تضيق في المسالك البولية، تضيق في المسالك البولية. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل على كل عين أصابت وسببت الفشل في الكلى، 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 الفشل في الكلى. حسبنا الله ونعم الوكيل. اللهم اصرف الفشل في الكلى، اللهم اصرف الفشل من الكلى، اللهم اصرف الفشل من الكلى بسبب العين والحسد والسحر، بسبب الشيطان، بسبب الشيطان والشيطانة، بسبب نغزات ونزغات الشيطان. بسم الله، بسم الله تخرج الأذية من الكلى والجهاز البولي. بسم الله، بسم الله يخرجها الله، ينتزعها الله الأذية، ينتزع الله الأذية والحسد والعقد المؤذية من الكلى والجهاز البولي، من الكلى والجهاز البولي، من الكلى والجهاز البولي. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل عين أصابت وسببت ضمورا في الكلى، ضمورا في الكلى. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل عين أصابت وسببت فشل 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 في الكلى، فشل فشل في الكلى. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل حسد وعين وسحر سبب تعطلا في وظائف الكلى، سبب تعطل في وظائف الكلى، سبب قصورا في وظائف الكلى، سبب قصورا في وظائف الكلى ونشاط الكلى، ونشاط الكلى، ونشاط الكلى، ونشاط الكلى. اللهم نشط الكلى، اللهم نشط الكلى والجهاز البولي، اللهم نشطها، اللهم نشط الكلى والجهاز البولي، اللهم نشطها، اللهم نشط الكلى والجهاز البولي، اللهم نشط الكلى والجهاز البولي. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل حسد أصاب وسبب الفشل الكلوي، وسبب الفشل الكلوي، وسبب الفشل الكلوي. بسم الله، بسم الله أرقي عروق الكلى، بسم الله أرقي عروق الكلى، بسم الله أرقي عروق الكلى، بسم الله أرقي شرايين الكلى، بسم الله أرقي شرايين الكلى، بسم الله أرقي شرايين الكلى، بسم الله أرقي تجاويف الكلى، بسم الله أرقي تجاويف الكلى بقدرة الله وبرحمة الله. بسم الله أرقي تجاويف وظائف الكلى بقدرة الله وبرحمة الله الشافي. بسم الله أرقي تجاويف الكلى، بسم الله أرقي تجاويف الكلى بقدرة الله. بسم الله أرقي الحالب والمثانة، بسم الله أرقي الحالب والمثانة، بسم الله أرقي الحالب والمثانة، بسم الله أرقي المسالك البولية،
بسم الله أرقي المسالك البولية، بسم الله أرقي المسالك البولية، بسم الله أرقي المسالك البولية. بسم الله على الدم في الكلى، الدم في الكلى، الدم في الكلى، الدم في الكلى. بسم الله، بسم الله، بسم الله، بسم الله على الدم في الكلى، بسم الله على الدم في الكلى، بسم الله على جريان الدم في الكلى والجهاز البولي. بسم الله، بسم الله، بسم الله، بسم الله الشافي. بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل عين وحسد أصاب المرارة. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل عين وحسد أصابت المرارة. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل عين وحسد أصاب المرارة. أصاب المرارة، أصاب المرارة، أصاب المرارة بالتهاب أو مرض، أصاب المرارة بالتهاب أو مرض أو ضمور أو ضمور في المرارة. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل سحر يتسلط على الجهاز البولي. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل سحر تسلط على الجهاز البولي وانعقدت العقد على الجهاز البولي. اللهم فك العقد على الجهاز البولي، اللهم فك العقد واحرقها. اللهم فك العقد على الجهاز البولي والمثانة والحالب. اللهم فك العقد على القناة البولية. اللهم فك العقد، اللهم فك العقد السحرية. اللهم فك عقد الحسد والسحر. اللهم فك عقد السحر والحسد. حسبنا الله ونعم الوكيل. اللهم فجر العقد المؤذية، اللهم فجر العقد الشيطانية، اللهم فجرها تفجيرا، اللهم فجرها تفجيرا وخرجها، وخرجها بيسر وسهولة، وخرجها بيسر وسهولة. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل سحر عطل الكلى والجهاز البولي، عطل الكلى والجهاز البولي. حسبنا الله ونعم الوكيل على سحر عطل الحالب والمثانة، عطل الحالب والمثانة، عطل الحالب والمثانة. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل عين وحسد وسحر سبب انسدادا في مجاري البول، سبب انسدادا في مجاري البول، سبب انسدادا في مجاري البول. اللهم ابطل الانسداد في مجاري البول. اللهم خرج الانسداد من مجاري البول. اللهم خرج الانسداد المؤذي في مجاري البول والمسالك البولية. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل عين وحسد وسحر سبب فشل الكلى، سبب فشل الكلى، سبب فشل الكلى، سبب فشل الكلى. اللهم ابطل الأذية وخرجها، اللهم ابطل الأذية وخرجها، اللهم ابطلها بقدرتك. اللهم إنك تعلم مكانها وخفاياها فاخرجها وابطلها. اللهم ابطلها واخرجها. اللهم ابطل العيون والحسد وفك العقد. اللهم ابطل العيون والحسد وفك العقد. اللهم بقدرتك ابطل العيون والحسد وفك العقد المؤذية، وفك العقد المؤذية، وفك العقد المؤذية الخطيرة، وفك العقد المؤذية الممرضة. اللهم فك العقد. اللهم ابطل العيون الحاسدة واخرجها. اللهم ابطل العيون الحاسدة واخرجها. اللهم ابطل العيون الحاسدة واخرجها. اللهم ابطل العيون الحارة واطفئها. اللهم ابطل العيون الحارة واطفئها. اللهم ابطل العيون الحارة وابطلها واحرقها وأطفي حرارتها، وأطفي حرارتها، وأطفي حرارتها، وأطفي حرارتها، وأطفي حرارتها. اللهم ذب عنا حرها وبردها ووصبها. اللهم ذب عنا حرها وبردها ووصبها. بسم الله، الله أكبر. اللهم ابطل العيون وفك العقد. اللهم فك كل عقدة سحر على الكلى والجهاز البولي. اللهم فك كل عقدة سحر على الكلى والجهاز البولي. اللهم فك كل عقدة سحر وحسد على البروستاتا. اللهم فك كل عقدة سحر وحسد على البروستاتا. اللهم فك عقد السحر والحسد على غدة البروستاتا، على غدة البروستاتا، على غدة البروستاتا، على غدة البروستاتا. اللهم فك العقد
المعقدة واخرج العيون المؤذية في غدة البروستاتا بجانب الحالب. حسبنا الله ونعم الوكيل على من يعطل عمل البروستاتا. حسبنا الله ونعم الوكيل على من يضيق عمل البروستاتا. حسبنا الله ونعم الوكيل على من يعطل عمل البروستاتا. حسبنا الله ونعم الوكيل على من سبب التهابا في البروستاتا. حسبنا الله ونعم الوكيل على من يمنع إفراز البروستاتا من السحر والحسد والعين والمس من المس. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبنا الله ونعم الوكيل على من يضغط على مجاري المسالك البولية. حسبنا الله ونعم الوكيل على من يضغط ويحبس مجاري المسالك البولية. حسبنا الله ونعم الوكيل على من يضغط ويحبس مجاري المسالك البولية. حسبنا الله ونعم الوكيل على من يضغط ويحبس عروق الكلى والجهاز البولي. حسبنا الله ونعم الوكيل على من يضغط ويحبس شرايين الجهاز البولي مجاري الجهاز البولي وشرايين الجهاز البولي. حسبنا الله ونعم الوكيل على من يضغط ويوقف الدم إلى الكلى. حسبنا الله ونعم الوكيل على من يؤذي في تصفية الكلى. حسبنا الله ونعم الوكيل على من يحبس الأملاح الزائدة في الجسم. حسبنا الله ونعم الوكيل على من يمنع الأملاح الزائدة من الخروج من الجسم والكلى والجهاز البولي. حسبنا الله ونعم الوكيل على من يحبس الأملاح الضارة الزائدة. اللهم اخرج الأملاح الضارة الزائدة. اللهم اخرجها. بسم الله تخرج الأملاح الزائدة بإذن الله. بسم الله الشافي يخرج الله الأملاح الزائدة. بسم الله الشافي يخرج الله الأملاح الزائدة. يخرج الله الأملاح المتراكمة الزائدة المؤذية من العظام والعروق والدم والجهاز البولي والكلى انحبست في الجسد بسبب العين والحسد والسحر. انحبست في الجسد. حسبنا الله ونعم الوكيل على من يجمع الماء الزائد المؤذي في الجسد بسبب العين والحسد والسحر والشيطان والمس. بسم الله تخرج الأذية. يخرج الله الماء الزائد في الجسد. يخرجها الله. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبنا الله ونعم الوكيل على من يحبس الأملاح الزائدة والماء الزائد في الجسد. بسم الله مجريها ومرساها. وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلعي وغيض الماء وقضي الأمر واستوت على الجودي. وقيل بعدا للقوم الظالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل عين وسحر وحسد. اللهم ابطل كل سحر وحسد وعين تحبس الأملاح الزائدة. حسبنا الله ونعم الوكيل على من يحبس العين والسحر والحسد. اللهم يا حي يا قيوم اللهم ابطل السحر والحسد والعين تحبس الأملاح الزائدة وتعين على عدم الخروج. حسبنا الله ونعم الوكيل على عين وسحر وحسد تحبس الأملاح الزائدة عن الخروج. حسبنا الله ونعم الوكيل على عين وسحر وحسد تحبس الأملاح الزائدة عن الخروج. بسم الله يخرج الله الأملاح الزائدة بقدرته. يخرج الله الأملاح الضارة بقدرته. بسم الله الله أكبر. يخرج الله الأملاح الضارة برحمته. حسبنا الله ونعم الوكيل على من تسبب في التهاب البروستاتا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم
له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله مجريها ومرساها، بسم الله مجريها، بسم الله مجريها ومرساها، بسم الله مجريها ومرساها. اركض برجلك هذا مغتسل بارد وشراب. بسم الله، بسم الله، الله أكبر. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل سحر وحسد وعين يسبب انسدادا في الحالب والقناة البولية، يسبب انسدادا في الحالب والقناة البولية. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل سحر وحسد وعين يسبب انسدادا في الحالب والقناة البولية، يسبب انسدادا في الحالب والقناة البولية. اللهم افتح الانسداد، اللهم افتح الانسداد في المسالك البولية، اللهم افتح الانسداد، اللهم افتح الانسداد برحمتك وبقدرتك. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل سحر وحسد وعقد وعيون تسبب انسدادا في الوريد، تسبب انسدادا في الوريد والشريان الكلوي، تسبب انسدادا في الوريد الكلوي والشريان الكلوي، تسبب انسدادا في الوريد الكلوي والشريان الكلوي. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل سحر وحسد وعقد وعيون تسبب انسدادا في الوريد الكلوي والشريان الكلوي. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل أثر عين وحسد وسحر يسبب أملاحا متراكمة، يسبب أملاحا متراكمة متجمعة، يسبب أملاحا متراكمة متجمعة. حسبنا الله ونعم الوكيل. اللهم اخرج العين والحسد والمس وفك العقد، اللهم اخرج العين والحسد والمس وفك العقد، اللهم اخرج العين والحسد والمس وفك العقد، وفك العقد، وفك العقد، وفك العقد، تفك العقد، تفك العقد بإذن الله، تفك العقد بقوة الله، تفك العقد بقدرة الله. بسم الله. يفتح الله العقد، يفتح الله العقد، يفتح الله العقد، يفتح الله العقد. بسم الله الفتاح تفتح العقد، بسم الله الفتاح تفتح العقد، بسم الله الفتاح يفتح الله العقد. اللهم افتح العقد يا فتاح، اللهم افتح العقد المؤذية، اللهم افتح العقد المؤذية، اللهم خلصنا من العقد المؤذية الممرضة المتعبة المعطلة، اللهم اخرج العقد المؤذية المعطلة الممرضة. اللهم أنت الله الفتاح الشافي، افتح العقد المؤذية المؤمرة، اللهم افتح العقد المؤذية الممرضة، اللهم افتح العقد المؤذية الممرضة، اللهم افتح عقد السحر المؤذية، اللهم افتح عقد السحر، افتح عقد السحر، افتح عقد السحر يا فتاح. اشفنا من السحر والحسد والمس والأذية. بسم الله. تفتح العقد، تفتح العقد، تفتح العقد، تفتح العقد، تفتح العقد. يفجر الله العقد، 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 يفجر الله العقد. تنفجر العقد، تنفجر العقد، تنفجر، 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 فانفجرت، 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 فاحترقت، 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 فاحترقت. اللهم احرق عقد السحر، اللهم احرق عقد السحر وعيون الحسد، اللهم احرق عقد السحر وعيون الحسد، اللهم احرق العقد، العقد تنحرق، اللهم احرق عقد السحر، اللهم احرق عقد السحر وعيون الحسد، اللهم احرق المس، احرق المس وخرج، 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 احرق المس المتخفي وخرج، احرق المس المتخفي وخرج. خلصنا منه يا الله، خلصنا منه يا رحمن، خلصنا من شره وأذاه وتسلطه. بسم الله. اللهم اخرج العين والحسد والمس وفك العقد، وفك العقد، وفك العقد. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل عين وحسد وسحر يسبب حرقانا في البول، يسبب حرقانا في البول، يسبب حرقانا في البول. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل سحر وحسد وعين وعقد تسبب الدم في البول، تسبب الدم في البول، تسبب الدم في البول. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل على كل عين وحسد وسحر سبب التهابا
في الكلى، سبب التهابا في الكلى، عطل وظائف الكلى، عطل وظائف الكلى. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل عين وحسد وسحر، سبب التهابا في الحالب والمثانة، سبب التهابا في الحالب والمثانة. بسم الله. اللهم فك العقد في مجرى البول، اللهم فك العقد في مجرى البول، اللهم فك العقد في مجرى البول، اللهم افتح الانسداد في مجرى البول. بسم الله. اللهم اخرج الأذية من مجاري البول، اللهم اخرج الأذية من مجرى البول، من مجرى البول، مجرى البول، مجرى البول، مجرى البول. بسم الله. اللهم اخرج الأذية والمرض من المسالك البولية، اللهم اشف المسالك البولية من المرض. بسم الله. يشفي الله، يشفي الله المسالك البولية والجهاز البولي والكلى. بسم الله. اللهم اشفها، اللهم اشفها، اللهم اشفها، اللهم اشفها، اللهم البشها، اللهم اشفها، اشفها، اللهم اشفها، اللهم اشفها. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل عين وحسد وسحر. اللهم يا حي يا قيوم ابطل عينا وحسدا وسحرا، امراض المسالك البولية، امراض المسالك البولية، امراض المسالك البولية. اللهم فك العقد في الجهاز البولي، اللهم فك العقد في الجهاز البولي. بسم الله. على مجاري الكلى والحالب والمثانة، بسم الله. على مجاري الكلى والحالب والمثانة. بسم الله الرحمن الرحيم. على مجاري الكلى والحالب والمثانة. بسم الله الرحمن الرحيم. على مجاري الكلى والحالب والمثانة. بسم الله الشافي، بسم الله المعافي، بسم الله الشافي. بسم الله الرحمن الرحيم الشافي، بسم الله الرحمن الرحيم المعافي. اللهم ابطل كل أذية. بسم الله الشافي، بسم الله الرحمن الرحيم الكافي. اللهم يا حي يا قيوم. بسم الله الشافي، بسم الله الرحمن الرحيم الشافي، بسم الله الرحمن الرحيم المعافي، بسم الله الرحمن الرحيم الكافي. أرقي الجهاز البولي والمسالك البولية والكلى، أرقي الجهاز البولي والمسالك البولية والكلى. بسم الله الشافي، بسم الله المعافي. أرقي الجهاز البولي والمسالك البولية والكلى، أرقي الجهاز البولي والمسالك البولية والكلى، أرقي الجهاز البولي والمسالك البولية والكلى. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر النفاثات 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 في العقد، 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 يفكها الله، العقد يفكها الله. ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد، ومن شر حاسد إذا حسد، ومن شر حاسد، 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 حاسد إذا حسد، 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 حسد. بسم الله. يسحب الله العارض والحسد ويخرج بأمر الله. بسم الله. يسحب العارض والحسد ويخرج بأمر الله. بسم الله. يسحب من الأعلى وينزل من الأسفل بأمر الله. بسم الله. بسم الله. يسحب تسحب الأذية. بسم الله. بسم الله. الله أكبر. يسحب الله الأذية، يسحب الله الأذية، يسحب الله الأذية، يسحب الله الأذية. ويخرج المس، ويخرج المس والعقد، ويخرج المس والعقد، يبطل السحر بأمر الله. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. نشر الله سبحانه وتعالى رحمته ورزقه وفضله وعافيته وشفاءه على من ينشر هذه المقاطع بين المسلمين والمسلمات، ولكم أجر من الله عز وجل تنشرونها في مقاطع اليوتيوب والتويتر والفيسبوك ووسائل التواصل الاجتماعي. قد يكون لها محتاج من المسلمين والمسلمات تفرجون كربهم بإذن الله عز وجل. أسأل الله عز وجل أن يبارك فيها وأن ينفع بها نفعا عظيما، وأن يجعلها سببا للشفاء التام والعافية التامة. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيكم. استعنت بالله، توكلت على الله، اعتصمت بالله، نعم المولى ونعم النصير. توكلت على الله الشافي، توكلت على الله المعافي، توكلت على الله الكافي،
سبحان الله، حسبي الله وكفى، سمع الله لمن دعا، ليس وراء الله مرمى، استعنت بالله، اعتصمت بالله، نعم المولى ونعم النصير. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل مس معتدي. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل مس معتدي. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل مس معتدي. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل مس ساكن متخفي. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل مس ساكن متخفي. اللهم اصرفه واصرف أذاه، اللهم اصرف تسلطه وأذاه، اللهم اصرفه واصرف أذاه، اللهم اصرف تسلطه وأذاه، اللهم اصرفه واصرف أذاه، اللهم اصرف تسلطه وأذاه. بسم الله بسم الله بسم الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سلام قولا من رب رحيم، سلام قولا من رب رحيم، سلام قولا من رب رحيم. بسم الله. ينصرف المس بقدرة الله، ينصرف المس من الأجساد بقدرة الله، ينصرف المس من الأبدان بقدرة الله، ينصرف المس من الأجساد والأرواح والأنفس بقدرة الله. بسم الله. أرقي الحالب والمثانة، بسم الله. أرقي الحالب والمثانة، بسم الله. أرقي الحالب والمثانة، بسم الله. أرقي الكلى، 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 بسم الله. أرقي الكلى، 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 بسم الله. أرقي الكلية، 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 بسم الله. بسم الله. أرقي الكلية، بسم الله. بسم الله. أرقي تجاويف الكلى، أرقي تجاويف الكلى، أرقي خلايا وتجاويف الكلى. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبنا الله ونعم الوكيل على عين أصابت الظهر وعطلت الكلى. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل عين أصابت الظهر أو الشعر وعطلت الكلى. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل عين أصابت في وسط الظهر أو أسفل الظهر وعطلت وآذت الكلى وسببت الالتهاب. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل عين أصابت البطن والرحم، عطلت الحالب والمثانة، عطلت الحالب والمثانة، عطلت الحالب والمثانة. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل عين أصابت البطن والرحم وسببت حصى في الكلى، وسببت حصى في الكلى، وسببت حصى في الجهاز البولي، وسببت حصى في الجهاز البولي، وسببت حصى في الجهاز البولي. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل عين أصابت البطن والرحم وسببت حصى في الحالب والمثانة، وسببت حصى في الحالب والمثانة، وسببت حصى في الحالب والمثانة. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل عين أصابت الظهر والشعر وسببت حصوة في الكلى، سببت حصوة في الكلى، وسببت حصوة في الكلى. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل عين أصابت وسببت ضمورا في الكلى، وسببت ضمورا في الكلى. اللهم اصرف العيون الآدية، اللهم اصرف العيون المؤذية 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 التي آذت، اللهم اصرف العيون المؤذية، اللهم اصرف العيون المؤذية. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل عين أصابت وسببت ضمورا في الكلى، وسببت ضمورا وضعفا في الكلى، وسببت خمولا في الكلى. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل عين أصابت وسببت التهاب في الكلى، وسببت التهاب في الكلى، وسببت التهاب في الكلى. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل عقد مؤذية من السحر والحسد والمس وأثر العيون في الكلى والجهاز البولي والمسالك البولية ومجاري البول ومجاري البول ومجاري البول ومجاري البول. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل عين وحسد أصاب الجهاز البولي سبب حرارة، سبب حرارة، سبب حرارة في البول، سبب حرقان في البول، سبب حرارة وحرقان في البول، سبب تضيق في البول، سبب تضيق في خروج البول، سبب ألما في خروج البول، سبب ألما في خروج البول، سبب تضيق في المسالك البولية، تضيق في المسالك البولية. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل عين أصابت وسببت الفشل في الكلى، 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 الفشل في الكلى.
الفشل في الكلى، الفشل في الكلى. حسبنا الله ونعم الوكيل. اللهم اصرف الفشل في الكلى، اللهم اصرف الفشل من الكلى، اللهم اصرف الفشل من الكلى بسبب العين والحسد والسحر، بسبب الشيطان، بسبب الشيطان والشيطانة، بسبب نغزات ونزغات الشيطان. بسم الله، بسم الله تخرج الأذية من الكلى والجهاز البولي. بسم الله، بسم الله يخرجها الله، ينتزعها الله الأذية، ينتزع الله الأذية والحسد والعقد المؤذية من الكلى والجهاز البولي، من الكلى والجهاز البولي، من الكلى والجهاز البولي. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل عين أصابت وسببت ضمورا في الكلى، ضمورا في الكلى. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل عين أصابت وسببت فشل، فشل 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 في الكلى، فشل فشل في الكلى. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل حسد وعين وسحر سبب تعطلا في وظائف الكلى، سبب تعطل في وظائف الكلى، سبب قصورا في وظائف الكلى، سبب قصورا في وظائف الكلى ونشاط الكلى، ونشاط الكلى، ونشاط الكلى، ونشاط الكلى. اللهم نشط الكلى، اللهم نشط الكلى والجهاز البولي، اللهم نشطها، اللهم نشط الكلى والجهاز البولي، اللهم نشطها، اللهم نشط الكلى والجهاز البولي، اللهم نشط الكلى والجهاز البولي. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل حسد أصاب وسبب الفشل الكلوي، وسبب الفشل الكلوي، وسبب الفشل الكلوي. بسم الله، بسم الله أرقي عروق الكلى، بسم الله أرقي عروق الكلى، بسم الله أرقي عروق الكلى، بسم الله أرقي شرايين الكلى، بسم الله أرقي شرايين الكلى، بسم الله أرقي شرايين الكلى، بسم الله أرقي تجاويف الكلى، بسم الله أرقي تجاويف الكلى بقدرة الله وبرحمة الله. بسم الله أرقي تجاويف وظائف الكلى بقدرة الله وبرحمة الله الشافي. بسم الله أرقي تجاويف الكلى، بسم الله أرقي تجاويف الكلى بقدرة الله. بسم الله أرقي الحالب والمثانة، بسم الله أرقي الحالب والمثانة، بسم الله أرقي الحالب والمثانة. بسم الله أرقي المسالك البولية، بسم الله أرقي المسالك البولية، بسم الله أرقي المسالك البولية، بسم الله أرقي المسالك البولية. بسم الله على الدم في الكلى، الدم في الكلى، الدم في الكلى، الدم في الكلى. بسم الله، بسم الله، بسم الله، بسم الله على الدم في الكلى، بسم الله على الدم في الكلى، بسم الله على جريان الدم في الكلى والجهاز البولي. بسم الله، بسم الله، بسم الله، بسم الله الشافي. بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل عين وحسد أصاب المرارة. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل عين وحسد أصابت المرارة. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل عين وحسد أصاب المرارة، أصاب المرارة، أصاب المرارة، أصاب المرارة بالتهاب أو مرض، أصاب المرارة بالتهاب أو مرض أو ضمور أو ضمور في المرارة. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل سحر يتسلط على الجهاز البولي. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل سحر تسلط على الجهاز البولي وانعقدت العقد على الجهاز البولي. اللهم فك العقد على الجهاز البولي، اللهم فك العقد واحرقها، اللهم فك العقد على الجهاز البولي والمثانة والحالب، اللهم فك العقد على القناة البولية، اللهم فك العقد، اللهم فك العقد السحرية، اللهم فك عقد الحسد والسحر، اللهم فك عقد السحر والحسد. حسبنا الله ونعم الوكيل. اللهم فجر العقد المؤذية، اللهم فجر العقد الشيطانية، اللهم فجرها تفجيرا، اللهم فجرها تفجيرا، واخرجها بيسر وسهولة، واخرجها بيسر وسهولة. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل سحر عطل الكلى والجهاز البولي، عطل الكلى والجهاز البولي. حسبنا الله ونعم الوكيل على سحر عطل الحالب والمثانة، عطل الحالب والمثانة، عطل الحالب والمثانة. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل عين وحسد وسحر سبب انسدادا في مجاري البول
البول، سبب انسدادا في مجاري البول، سبب انسدادا في مجاري البول. اللهم ابطل الانسداد في مجاري البول. اللهم اخرج الانسداد من مجاري البول. اللهم اخرج الانسداد المؤذي في مجاري البول والمسالك البولية. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل عين وحسد وسحر سبب فشل الكلى، سبب فشل الكلى، سبب فشل الكلى، سبب فشل الكلى. اللهم ابطل الأذية واخرجها، اللهم ابطل الأذية واخرجها، اللهم ابطلها بقدرتك. اللهم إنك تعلم مكانها وخفاياها فاخرجها وابطلها. اللهم ابطلها واخرجها. اللهم ابطل العيون والحسد وفك العقد. اللهم ابطل العيون والحسد وفك العقد. اللهم بقدرتك ابطل العيون والحسد وفك العقد المؤذية، وفك العقد المؤذية، وفك العقد المؤذية الخطيرة، وفك العقد المؤذية الممرضة. اللهم فك العقد. اللهم ابطل العيون الحاسدة واخرجها. اللهم ابطل العيون الحاسدة واخرجها. اللهم ابطل العيون الحاسدة واخرجها. اللهم ابطل العيون الحارة واطفئها. اللهم ابطل العيون الحارة واطفئها. اللهم ابطل العيون الحارة وابطلها واحرقها وأطفي حرارتها، وأطفي حرارتها، وأطفي حرارتها، وأطفي حرارتها، وأطفي حرارتها. اللهم ذب عنا حرها وبردها ووصبها. اللهم ذب عنا حرها وبردها ووصبها. بسم الله، الله أكبر. اللهم ابطل العيون وفك العقد. اللهم فك كل عقدة سحر على الكلى والجهاز البولي. اللهم فك كل عقدة سحر على الكلى والجهاز البولي. اللهم فك كل عقدة سحر وحسد على البروستاتا. اللهم فك كل عقدة سحر وحسد على البروستاتا. اللهم فك عقد السحر والحسد على غدة البروستاتا، على غدة البروستاتا، على غدة البروستاتا، على غدة البروستاتا. اللهم فك العقد واخرج العيون المؤذية في غدة البروستاتا، غدة البروستاتا، غدة البروستاتا، غدة البروستاتا بجانب الحالب، بجانب الحالب، بجانب الحالب. حسبنا الله ونعم الوكيل على من يعطل عمل البروستاتا. حسبنا الله ونعم الوكيل على من يضيق عمل البروستاتا. حسبنا الله ونعم الوكيل على من يعطل عمل البروستاتا. حسبنا الله ونعم الوكيل على من سبب التهابا في البروستاتا. حسبنا الله ونعم الوكيل على من يمنع إفراز البروستاتا، على من يمنع إفراز البروستاتا، على من يمنع إفراز البروستاتا من السحر والحسد والعين والمس، من المس، من المس، من المس. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبنا الله ونعم الوكيل على من يضغط على مجاري المسالك البولية. حسبنا الله ونعم الوكيل على من يضغط ويحبس مجاري المسالك البولية. حسبنا الله ونعم الوكيل على من يضغط ويحبس مجاري المسالك البولية. حسبنا الله ونعم الوكيل على من يضغط ويحبس عروق الكلى والجهاز البولي، عروق الكلى والجهاز البولي، عروق الكلى والجهاز البولي. حسبنا الله ونعم الوكيل على من يضغط ويحبس شرايين الجهاز البولي، شرايين الجهاز البولي، مجاري الجهاز البولي وشرايين الجهاز البولي. حسبنا الله ونعم الوكيل على من يضغط ويوقف الدم إلى الكلى، ويوقف الدم إلى الكلى، ويوقف الدم إلى الكلى. حسبنا الله ونعم الوكيل على من يؤذي في تصفية الكلى، على من يؤذي في تصفية الكلى، على من يؤذي في تصفية الكلى. حسبنا الله ونعم الوكيل على من يحبس الأملاح الزائدة في الجسم، على من يحبس الأملاح الزائدة في الجسم. حسبنا الله ونعم الوكيل على من يمنع الأملاح الزائدة من الخروج، من الخروج من الجسم والكلى، من الخروج من الجسم والكلى والجهاز البولي. حسبنا الله ونعم الوكيل على من يحبس الأملاح، يحبس الأملاح، يحبس الأملاح، يحبس الأملاح، يحبس الأملاح، يحبس الأملاح الضارة الزائدة، يحبس الأملاح الضارة الزائدة. اللهم اخرج الأملاح الضارة الزائدة. اللهم اخرجها، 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 اللهم اخرجها. بسم الله، بسم الله تخرج الأملاح الزائدة. بسم الله تخرج الأملاح الزائدة بإذن الله. بسم الله الشافي، بسم الله الشافي يخرج الله الأملاح الزائدة. بسم الله الشافي يخرج الله الأملاح الزائدة، يخرج الله الأملاح المتراكمة الزائدة المؤذية
المؤذية من العظام والعروق والدم والجهاز البولي والكلى والجهاز البولي والكلى والجهاز البولي والكلى. إن حبست في الجسد إن حبست في الجسد إن حبست في الجسد بسبب العين والحسد والسحر. إن حبست في الجسد إن حبست في الجسد حسبنا الله ونعم الوكيل على من يجمع الماء الزائد المؤذي في الجسد بسبب العين والحسد والسحر والشيطان والمس. بسم الله بسم الله. تخرج الأذية، تخرج يخرج الله الماء الزائد في الجسد، يخرج الله الماء الزائد في الجسد، يخرجه الله. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبنا الله ونعم الوكيل على من يحبس الأملاح الزائدة والماء الزائد في الجسد. بسم الله مجريها ومرساها، بسم الله مجريها، بسم الله مجريها، بسم الله مجريها ومرساها. وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلعي وغيض الماء وقضي الأمر واستوت على الجودي. وقيل بعدا للقوم الظالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل عين وسحر وحسد. اللهم ابطل كل سحر وحسد وعين تحبس الأملاح الزائدة. حسبنا الله ونعم الوكيل على من يحبس العين والسحر والحسد. اللهم يا حي يا قيوم، اللهم ابطل السحر والحسد والعين تحبس الأملاح الزائدة وتعين على عدم الخروج. حسبنا الله ونعم الوكيل على عين وسحر وحسد تحبس الأملاح الزائدة عن الخروج. حسبنا الله ونعم الوكيل على عين وسحر وحسد تحبس الأملاح الزائدة عن الخروج، تحبس الأملاح الزائدة عن الخروج، تحبس الأملاح الزائدة عن الخروج. بسم الله. يخرج الله الأملاح الزائدة بقدرته، يخرج الله الأملاح الضارة بقدرته، يخرج الله الأملاح الضارة بقدرته. بسم الله الله أكبر. يخرج الله الأملاح الضارة برحمته. حسبنا الله ونعم الوكيل على من تسبب في التهاب البروستاتا، على من تسبب في التهاب البروستاتا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله مجريها ومرساها، بسم الله مجريها، بسم الله مجريها ومرساها، بسم الله مجريها ومرساها. اركض برجلك هذا مغتسل بارد وشراب. بسم الله بسم الله الله أكبر. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل سحر وحسد وعين يسبب انسدادا في الحالب والقناة البولية، يسبب انسدادا في الحالب والقناة البولية. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل سحر وحسد وعين يسبب انسدادا في الحالب والقناة البولية، يسبب انسدادا في الحالب والقناة البولية. اللهم افتح الانسداد، اللهم افتح الانسداد في المسالك البولية، اللهم افتح الانسداد، اللهم افتح الانسداد برحمتك وبقدرتك. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل سحر وحسد وعقد وعيون تسبب انسدادا في الوريد، تسبب انسدادا في الوريد والشريان الكلوي، تسبب انسدادا في الوريد الكلوي والشريان الكلوي، تسبب انسدادا في الوريد الكلوي والشريان الكلوي. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل سحر وحسد وعقد وعيون تسبب انسدادا في الوريد الكلوي والشريان الكلوي. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل أثر عين وحسد وسحر يسبب أملاحا متراكمة، يسبب أملاحا متراكمة متجمعة، يسبب أملاحا متراكمة متجمعة. حسبنا الله ونعم الوكيل. اللهم اخرج العين والحسد والمس وفك العقد، اللهم اخرج العين والحسد والمس وفك العقد، اللهم اخرج العين والحسد والمس وفك العقد، وفك العقد وفك العقد وفك العقد، تفك العقد تفك العقد
العقد بإذن الله، تفك العقد بقوة الله، تفك العقد بقدرة الله. بسم الله. يفتح الله العقد، يفتح الله العقد، يفتح الله العقد، يفتح الله العقد. بسم الله الفتاح تفتح العقد، بسم الله الفتاح تفتح العقد، بسم الله الفتاح يفتح الله العقد. اللهم افتح العقد يا فتاح، اللهم افتح العقد المؤذية، اللهم افتح العقد المؤذية. اللهم خلصنا من العقد المؤذية الممرضة المتعبة المعطلة. اللهم خرج العقد المؤذية المعطلة الممرضة. اللهم أنت الله الفتاح الشافي، افتح العقد المؤذية المؤمرة. اللهم افتح العقد المؤذية الممرضة. اللهم افتح العقد المؤذية الممرضة. اللهم افتح عقد السحر المؤذية. اللهم افتح عقد السحر، افتح عقد السحر، افتح عقد السحر يا فتاح. اشفنا من السحر والحسد والمس والأذية. بسم الله. تفتح العقد، تفتح العقد، تفتح العقد، تفتح العقد، تفتح العقد. يفجر الله العقد، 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 يفجر الله العقد. تنفجر العقد، تنفجر العقد، تنفجر تنفجر تنفجر. فانفجرت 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 فاحترقت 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 فاحترقت. اللهم احرق عقد السحر، اللهم احرق عقد السحر وعيون الحسد، اللهم احرق عقد السحر وعيون الحسد. اللهم احرق العقد، العقد تنحرق. اللهم احرق عقد السحر، اللهم احرق عقد السحر وعيون الحسد. اللهم احرق المس، احرق المس وخرج، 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 احرق المس المتخفي وخرج، احرق المس المتخفي وخرج. خلصنا منه يا الله، خلصنا منه يا رحمن، خلصنا من شره وأذاه وتسلطه. بسم الله. اللهم اخرج العين والحسد والمس وفك العقد وفك العقد وفك العقد. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل عين وحسد وسحر يسبب حرقانا في البول، يسبب حرقانا في البول، يسبب حرقانا في البول. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل سحر وحسد وعين وعقد تسبب الدم في البول، تسبب الدم في البول، تسبب الدم في البول. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل على كل عين وحسد وسحر سبب التهابا في الكلى، سبب التهابا في الكلى، عطل وظائف الكلى، عطل وظائف الكلى. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل عين وحسد وسحر سبب التهابا في الحالب والمثانة، سبب التهابا في الحالب والمثانة. بسم الله. اللهم فك العقد في مجرى البول، اللهم فك العقد في مجرى البول، اللهم فك العقد في مجرى البول. اللهم افتح الانسداد في مجرى البول. بسم الله. اللهم اخرج الأذية من مجاري البول، اللهم اخرج الأذية من مجرى البول، من مجرى البول، مجرى البول، مجرى البول، مجرى البول. بسم الله. اللهم اخرج الأذية والمرض من المسالك البولية، اللهم اشف المسالك البولية من المرض. بسم الله. يشفي الله، يشفي الله المسالك البولية والجهاز البولي والكلى. بسم الله. اللهم اشفها، اللهم اشفها، اللهم اشفها، اللهم اشفها، اللهم البشها، اللهم اشفها، اشفها، اللهم اشفها، اللهم اشفها. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل عين وحسد وسحر. اللهم يا حي يا قيوم ابطل عينا وحسدا وسحرا، امراض المسالك البولية، امراض المسالك البولية، امراض المسالك البولية. اللهم فك العقد في الجهاز البولي، اللهم فك العقد في الجهاز البولي. بسم الله. على مجاري الكلى والحالب والمثانة، بسم الله. على مجاري الكلى والحالب والمثانة. بسم الله الرحمن الرحيم على مجاري الكلى والحالب والمثانة. بسم الله الرحمن الرحيم على مجاري الكلى والحالب والمثانة. بسم الله الشافي، بسم الله المعافي، بسم الله الشافي، بسم الله الرحمن الرحيم الشافي، بسم الله الرحمن الرحيم المعافي. اللهم ابطل كل أذية. بسم الله الشافي، بسم الله الرحمن الرحيم الكافي. اللهم يا حي يا قيوم. بسم الله الشافي، بسم الله الرحمن الرحيم الشافي، بسم الله الرحمن الرحيم المعافي، بسم الله الرحمن الرحيم الكافي. أرقي الجهاز البولي والمسالك البولية والكلى، أرقي الجهاز البولي والمسالك البولية والكلى. بسم الله الشافي، بسم الله المعافي. أرقي الجهاز البولي والمسالك البولية والكلى، أرقي الجهاز البولي والمسالك البولية والكلى، أرقي الجهاز البولي والمسالك البولية والكلى. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد ومن شر النفاثات في العقد ومن شر النفاثات في العقد يفكها الله ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد ومن شر حاسد إذا حسد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله يسحب الله العارض والحسد ويخرج بأمر الله. بسم الله يسحب العارض والحسد ويخرج بأمر الله. بسم الله يسحب من الأعلى وينزل من الأسفل بأمر الله. بسم الله تسحب الأذية. بسم الله الله أكبر. يسحب الله الأذية ويخرج المس والعقد يبطل السحر بأمر الله. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. نشر الله سبحانه وتعالى رحمته ورزقه وفضله وعافيته وشفاءه على من ينشر هذه المقاطع بين المسلمين والمسلمات، ولكم الأجر من الله عز وجل تنشرونها في مقاطع اليوتيوب والتويتر والفيسبوك ووسائل التواصل الاجتماعي. قد يكون لها محتاجة من المسلمين والمسلمات تفرجون كربهم بإذن الله عز وجل. أسأل الله عز وجل أن يبارك فيها وأن ينفع بها نفعا عظيما وأن يجعلها سببا للشفاء التام والعافية التامة.